ما الذي حدث ويحدث للاقتصاد التركي والليرة التركية؟ فقط ملاحظة على السريع. قريت بعض التعليقات اللي نشوفها أغلبها صراحةً نقد بناء، واللي طالبوني أني ما نركزش بزاف في الأرقام ونحاول نعرض فقط الأرقام الرئيسية، في المقابل نركز أكثر في التحليل، تبسيط المفاهيم وإيصال الفكرة بطريقة مبسطة قدر الإمكان. الانتقاد هذا موضوعي وميك سنس، لأنه لما نشوفوا الناس اللي موجودين على اليوتيوب مثلا مش كلهم بالضرورة مهتمين بالتحليل الأساسي وبالتحليل المالي ومختصين في المجال هذا. لذلك راح نحاول نركز على الأفكار اللي راح نتطرق لها في الفيديو. راح نحاول قدر الإمكان أنني نبسط المفاهيم، نمد تحليل اللي يكون مبسط، في المقابل الناس اللي مهتمين بالارقام والارقام بدقه وكل الارقام اللي اعتمدت عليها في التحليل تاعي راح تلقاو كل شيء في الوصف، ويكون عندكم الوقت الكافي على الصعيد الفردي انكم تطلعوا عليه. لما نتحدثوا على الاقتصاد التركي، احنا في الحقيقه رانا نتحدثوا على اهم الاقتصاديات اللي عندنا اليوم، واللي هي اقتصاديات اللي تجاوزت الألف مليار دولار ومع الجي 20. الأهمية الأخرى للإقلاع الاقتصادي اللي حققته تركيا من سنة 2001 حتى سنة 2013، بعد ذلك بدأوا يدخلوا في مرحلة الانكماش الاقتصادي وحبسوا عند 935 مليار دولار حجم اقتصاد حتى سنة 2021، وين بدأوا يزيدوا يحققوا في معدلات نمو اقتصادي موجبة. رانا نتحدثوا على اقتصاد اللي حقق أحد أسرع معدلات النمو الاقتصادي من سنة 2004 2003 حتى تقريبا سنة 2013، وهنا رانا نتكلموا على معدلات نمو اقتصادي كان متوسط تاع 7.5-8%. رانا نتحدثوا ايضا على احد اكثر الاقتصاديات اللي عندنا اليوم اللي تتعرض للازمات الاقتصاديه ومعدلات تضخم جد عاليه حتى بعد فتره الاقلاع الاقتصادي والاصلاحات الاقتصاديه الكبيره اللي مشات فيها تركيا منذ سنه 1995. بالمناسبة كثير من الناس يعتقدوا أن معالجة التضخم في تركيا يعود إلى قرار تركيا بتغيير العملة. لا أبدا، لأنه لو نروح نشوفوا معدلات التضخم في تركيا اللي تجاوزت حتى ال 110% في سنة 1994، في الحقيقة في سنة 2004 وصلوا لمعدلات التضخم تاع فقط 8.5%، وهي معدلات التضخم اللي استمروا فيها في حالة الاستقرار الاقتصادي تقريبا، لأنه تركيا على الغالب باش توصل معدلات تضخم 2-3% صعب جدا. كي نتكلموا على معدلات التضخم مثلا اللي وصلت على 110% في سنة 1994، حنا هنايا رانا نتكلموا على التغير في الأسعار. نتكلموا هنايا هذا الرقم اللي مديت هو معدل التضخم السنوي، يعني نروحوا نشوفوا شهر فيفري مثلا 1993 ونشوفوا شهر فيفري 1994، النسبة تاع التغير في السعر من فيفري 1993 لفيفري 1994 هذيك هي معدل التضخم الشهري تاعنا، معدل التضخم تاع عفوا السنوي تاعنا في سنة 1994 فيفري 1994. ملاحظة واحدة أخرى الناس كلها تغلط فيها، لما يسوقوا إلى انخفاض معدلات التضخم مثلا نقولوا مثلا الولايات المتحدة الأمريكية انخفض فيها معدل التضخم من 9%، دركا رانا في 3% بعد فترة كورونا. في الحقيقة لم تنخفض الأسعار، انخفض الارتفاع في الأسعار، يعني الارتفاع في الأسعار اللي كان سنويا ب 9%، ولا الارتفاع عندنا اليوم في الأسعار هو فقط 3% مثلا. إذا قلنا انخفاض في تغير في سعر في معدل التضخم من شهر مارس لشهر أفريل كان 2.8% وأصبح فقط 2.5%، واش ارتفعوا لنا الأسعار في شهر مارس هو 2.5%، يعني يبقى ارتفاع الأسعار ولكن بنسبة أقل. على كل حال تركيا من الدول اللي عانى الاقتصاد تاعها معدلات التضخم عالية، تقريبا هي من الدول في السنوات الأخيرة اللي بعد فنزويلا اللي نعتبرها عانت حرفيا، والمجتمع التركي عاش ضغط كبير تاع ارتفاع الأسعار سواء في الفترات تاع قبل 2002 2001 ولا الفترة هذه تاني مؤخرا. مستثمر أجنبي مباشر يجي لتركيا ويحاول يستثمر مليار دولار، مليار دولار هذيك زيد لها 6 أصفار باش تلقى بالعملة التركية القيمة تاعها. هنا تركيا حذفت 6 أصفار. واش صار؟ بكل بساطة واقعيا لم يتغير شيء، نفسيا تغير الكثير. يعني المواطنين ولا ما يستخدموش كميات كبيرة من النقود، لأنه باش تكونوا تعرفوا الطرف تاع الخبز في تركيا، التيبانة تاع الخبز، الباقيت تاع الخبز هذيك وصلت المليون ليرة تركي. تخيلوا البلا تاع ليسونس، يعني كي تحط البنزين
للسيارة وصل حتى ل 3 ملايين ليرة تركي. يعني هنا كاين إشكال كبير أنه حتى حمل النقود والتعامل بالنقود خاصة من الفئات الصغيرة هذه ولا تقريبا غير مجدي. فتغيير العملة يساعد أنه الناس تتعامل بانسيابية أكبر مع العملة، وفي نفس الوقت يمد ثقة أكبر للعملة وما يخليهاش صراحة مثيرة للسخرية، يعني تقدر تضحك عليها لما تحول للعملة التركية في تلك الفترة. فهذا كان تغيير العملة كان صراحة من الجانب النفسي أكثر. أما الإصلاحات الاقتصادية هي اللي خلت تركيا ترجع معدلات التضخم تاعها من 120 130% حتى ل 8.5%. بعد ذلك تركيا دخلت في إصلاحات اقتصادية لدعم الاقتصاد. هنا خفضوا الفائدة وكانت عندهم الفرصة أنهم يخفضوا سعر الفائدة لأنه استقرت معدلات التضخم. لما نتكلموا على تخفيض معدلات الفائدة رانا نتكلموا على ضخ كتلة نقدية زائدة في الاقتصاد ولا كبيرة في الاقتصاد، رانا نتكلموا على سهولة الإقراض، وهنا راح يخلي الدين تاع القطاع الخاص يرتفع. في المقابل تركيا عملت على تخفيض الدين العام والدين الحكومي، وهذه حاجة إيجابية، وهذا اللي خلى معدلات النمو الاقتصادي تولي سريعة ومستقرة ومستمرة سنويا. وكان كاين في تلك الفترة خاصة حتى لسنة 2018 تحكم نوعا ما في معدلات التضخم. في المقابل الليرة التركية بقات دوما تنخفض، وكي نقولوا الليرة التركية تنخفض رانا نتحدث على انخفاض من سنة 2006 مثلا حتى الوقت الحالي تاع تقريبا 1000%. انتقلنا من 4.1 دولار، يعني عفوا 1 دولار تمدلنا 4.1 ليرة تركية إلى 1 دولار تمدلنا حاليا تقريبا 40 ليرة تركية، وهذا يعتبر انخفاض كبير في الليرة التركية. لماذا؟ لأنه كما قلت لكم الثقة على العموم في تركيا ضعيفة في الليرة التركية، ثقة الأجانب في الليرة التركية تبقى ضعيفة. السياسات المالية تاني تاع التوسيع النقدي والحفاظ على معدلات النمو الاقتصادي تخلي الكتلة النقدية بالليرة التركية كبيرة، العرض من المعروض من النقدي من الليرة التركية كبير، وهذا اللي يخلي أسعار الصرف تاع الليرة التركية أمام العملات الأخرى ينخفض. الأمر هذا ساعد نوعا ما تركيا من جانب الصادرات، ولكن ما ساعدهاش كثيرا. لماذا؟ لأن الأسعار أصلا ترتفع في تركيا، حتى ولو معدلات التضخم 8% سنويا تعتبر معدلات تضخم كبيرة، وهذا اللي يخلي سعر المنتوج التركي يرتفع سنة بعد سنة، والفائدة اللي تجي يجيبها انخفاض الليرة التركي يخسروها في معدلات التضخم، ويبقى المنتوج التركي في الأسواق الأجنبية ما هيش بهذيك التنافسية اللي يمدها له انخفاض الليرة التركي. لأنه ببساطة لما نجي أنا نشري منتوج من السوق التركي بالليرة التركية وعندي عملة أقوى من الليرة التركية، راح نحصل على ليرة تركية أكثر اللي من المفروض تمد لي منتوج بسعر أقل بالعملة تاعي أنا. أيضا تركيا من الدول اللي عندها دوما رصيد الميزان التجاري تاعها سالب، يعني دولة تستورد أيضا بكميات كبيرة ولا بأرقام كبيرة خاصة الطاقة. تركيا كما على بالكم راهي من الدول اللي تعتبر وسيطة في مجال الطاقة. الموقع الجغرافي تاع هذاك المهم جدا خلى الدولة هذه من الدول اللي تعمل كوسيط بين أوروبا آسيا، حتى كي نقولوا آسيا يعني خاصة الدول الخليجية، وتبني واحد البنية التحتية مهمة جدا اللي تخليها تستفاد من الفيز هذوك العمولات اللي تديها مقابل أنها تلعب دور الوسيط في منطقة جغرافية جد مهمة في سوق الطاقة الدولي، وهذا اللي يخليها تستورد وتصدر في نفس الوقت. وحتى تركيا أيضا من الدول اللي تحتاج بزاف المادة الأولية، يعني عندهم إشكال تاع الطاقة، وعندهم يعني الاحتياطيات تاعهم من الغاز والبترول ضعيفة اللي تخليها دوما تستورد بكميات كبيرة الطاقة، وتستورد منتجات أخرى، واللي يخليها تخسر أيضا لما ترتفع أسعار خاصة أسعار الطاقة، ويخلي انخفاض الليرة التركي تاعها عنده الجانب السلبي ثاني على الأسعار داخل تركيا من جهة الصادرات. تركيا من الدول اللي يعتمدوا على الاستثمارات الأجنبية المباشرة، ومش فقط باستقطاب الأموال الساخنة، حتى لما كانت معدلات الفائدة في حدود 7-8%، يعني لما نقارنوها بمعدلات فائدة في الدول الأسواق ناشئة تقريبا تركيا راهي في الأفرج، يعني في المتوسط، كانت تستقبل الاستثمارات الأجنبية المباشرة. في الحقيقة هي اعتمدت على الاستثمارات الأجنبية المباشرة من أجل بناء الاقتصاد التركي. لذلك اعتماد تركيا على الاستثمارات الأجنبية المباشرة هذه
رأس المال الأجنبي بعد الإصلاحات المالية اللي دارتها على القطاع المالي تاعها إصلاحات كبيرة. وأنا بالنسبة لي حسب واش قريت على الاقتصاد التركي نعتبر الإصلاحات اللي دارتها تركيا في القطاع البنكي تاعها والقطاع المالي هو أساس الإقلاع الاقتصادي التركي. تقريبا ما عندناش مؤشرات كبيرة على تركيا، وما عدا يعني بطبيعة الحال الفساد والبيروقراطية والإصلاحات السياسية لما جاء أردوغان، اللي صراحة كاينه اصلاحات لما جاء اردوغان اللي بدات قبل ما يوصل اردوغان للحكم، وحتى قبل ما يوصل حزب العداله والتنميه للحكم في تركيا. بداوا في 94 95 والازمه الكبيره هذيك بداوا الاصلاحات، ولكن لما جاء اردوغان كانت اصلاحات اكبر، واصلاحات اللي يعني كي يوصل له نائب الرئيس تقريبا كانت كاينه اصلاحات كبيره وكبيره جدا. اعتماد تركيا على الاستثمارات الاجنبيه المباشره هذه يخليها ديما عرضه لما يصرى اضطراب سياسي، ولما يصرى اي مشكل سياسي في تركيا يصرى اهتزاز في الاقتصاد التركي، لان المستثمرين خاصه الاجانب يبداو يتخوفوا، والثقه في الاقتصاد التركي تقل، وهذه اللي تخلي الليره التركيه تتعرض دوما للانخفاض، معدلات الضخم ترتفع، وممكن حتى يصرى انكماش للاقتصاد التركي. هنا حاجه حبيت نوضحها، تركيا عمرها ما كانت عندها اسعار فائده منخفضه. حتى اردوغان لما يقول اسعار الفائده هي الشيطان وكلام لا معنى له على الواقع، لانه تركيا متوسط سعر الفائده تاعها الاقل من سنة 2005 حتى سنة 2020، واللي حاولوا قدر الإمكان أنهم يحافظوا على سعر فائدة منخفض باش يبوستيو الاقتصاد، وكانوا ما همش مقلقين في تلك الفترة التضخم لأنهم كانوا متحكمين فيه نوعا ما. معدلات الفائدة في تلك الفترة كانت تقريبا كان المتوسط في 8.5 9 حتى 10%. هي معدلات فائدة مرتفعة. لو نروحوا نشوفوا 7 أكبر اقتصاديات في العالم رايحين نلقاو باللي معدل الفائدة هذا معدل فائدة مرتفع، لأنهم كلهم متوسط سعر الفائدة عندهم ما يتجاوزش 4%. تقريبا 4% تاع الاقتصاديات السبعة الكبرى، اليابان، ألمانيا، الولايات المتحدة الأمريكية، بريطانيا وما إلى ذلك. معدلات الفائدة في تركيا لما تكون كاين أزمات تاع التضخم كبيرة بزاف، يعني توصل حتى ل 100% مثلا في المثال اللي مديت لكم في التسعينات، وصلت مؤخرا ل 50%. لما نتحدثوا على 50% يا جماعه رانا نتحدثوا على ثاني اعلى معدل فائده في العالم بعد فنزويلا، هو بطبيعه الحال اعلى معدل فائده في الجي 20 وفي كل الدول ما عدا فنزويلا. لما نتحدثوا على معدلات التضخم وصلت حتى ل 80% في 2021، رانا نتحدثوا على ثالث اعلى معدلات التضخم في العالم بعد فنزويلا والارجنتين. يعني الأزمة الاقتصادية راهي كبيرة، وأسعار الفائدة في الحقيقة راهي مرتفعة جدا. أردوغان بعد ما بدأوا معدلات التضخم يرتفعوا خاصة في 2021 2022 حب يجيب لنا نظرية اقتصادية جديدة. صراحة أنا من الناس اللي كتبوا الوقت هذاك يعني أمور بسيطة، يعني أي إنسان قرأ اقتصاد أمور بسيطة، قرأ الاقتصاد النقدي يعرف باللي كاينة معادلة مستحيلة اللي هي الحفاظ على معدلات التضخم منخفضة أو تراجع الأسعار، تراجع معدلات البطالة، وتخفيض أسعار الفائدة. هذه مستحيل تصرى. تخفض سعر الفائدة تهبط البطالة ترتفع لك الأسعار، ترفع سعر الفائدة ترتفع لك البطالة تنخفض الأسعار. علاش؟ لأنه ببساطة ترفع أسعار الفائدة هذا يخلي الإقراض عنده تكلفة عالية، يخلي الشركات الإنتاج تاعها ينخفض، والطالب على العمال تاعها يقل، الطالب الكلي تاع الأفراد يقل، وهذا يدير لنا واحد الانكماش اقتصادي اللي يخفض لنا الأسعار، يتراجع لنا معدلات النمو الاقتصادي، يزيد لنا معدلات البطالة. نفس الشيء تخفض الفائدة ترتفع تزيد الطالب الكلي، يزيد الإنتاج، يزيد الطالب على العمال، ينمو الاقتصاد، ولكن في نفس الوقت الأسعار ترتفع. أردوغان قال لك لا، احنا ما نخفضوش الفائدة، احنا نكملوا في التوسع الاقتصادي ونكملوا في معدلات النمو. الأمر هذا أنا نعتبره سياسي. علاش نعتبره سياسي؟ عاودوا دخلوا للوصف في الفيديو اللي راح نخلي لكم كل المصادر، راح نشوفوا باللي أردوغان وعد الناخبين تاعو باللي ما يرفعش سعر الفائدة، وراح يخليها في حدود 9 10 11. الوقت هذاك وصل حتى ل 14% على كل حال قبل الانتخابات، ولكن في الحقيقة بعد الانتخابات أسعار الفائدة في تركيا وصلت ل 50%. أسعار الفائدة في تركيا وصلت ل 50%. هذا يعني أنه الكلام اللي كان يقول فيه في تلك الفترة مجرد شعبوية سياسية، وفي النهاية استسلم للأمر الواقع. حتى ولو طرد 3 تاع المحافظين البنك المركزي التركي وزراء مالية، في النهاية
رجع للكلام تاع المختصين والاقتصاديين وبدا يرفع اسعار الفائده، لانه صارت واحد المعدلات التضخم اللي تشكل ضغط على المجتمع، تقدر حتى تعصب بالاقتصاد التركي يعني حرفيا. والدليل على ذلك حتى بعض الموظفين الاكفاء في تركيا واللي عندهم كفاءه قرروا انهم يهاجروا ولا يعملوا من تركيا في شركات اجنبيه عن بعد، مقابل العملة الأجنبية وما يصرفوهاش للليرة التركية. وهذا اللي زاد أزم شوية في الوضع الاقتصادي التركي. لحسن الحظ أنه هذا الأمر تزامن بعد 2022 خاصة حتى 2023 بدأت تركيا تسترجع معدلات النمو الاقتصادي. يعني ياس كاين معدلات التضخم ولكن الإنتاج أيضا نمو شوية، وهذا اللي يخلي الأزمة الاقتصادية أقل. كاين واحد المؤشر مهم ولا واحد البيانات مهمة في سوق السندات اللي هي 10 years government bond yield، واللي هي العائد على السندات ل10 سنوات. العائد على السندات هذا جماعة ل10 سنوات مهم جدا، لأنه يمد لنا قراءة على مدى الثقة في الاقتصاد وعلى مدى يعني ارتياح المستثمرين لهذاك الاقتصاد والمخاطر قليلة على الاقتصاد هذا. كل ما تزيد المخاطر كل ما يرتفع اليلد، لأن المستثمرين يطلبوا عوائد كبيرة باش يخاطروا يستثمروا في سندات الخزينة مثلا التركية ويشروا الدين التركي. اليلد هذا تقريبا بعد سنة 2014 بدا في الارتفاع، وتم بدا الانكماش الاقتصادي في تركيا في الفترة هذيك تقريبا 2013 حتى 2020، وبدات معدلات التضخم ترتفع ولكن بنسبة قليلة. وهذا يدل أنه الثقة في الاقتصاد التركي بعد سنة 2014 بدات تتراجع. لماذا؟ لأن المستثمرين بداو يشوفوا واحد علامات الانكماش الاقتصادي المزمنة في الاقتصاد التركي، وهذا خلاهم يغيروا من توقعات تعامل الاقتصاد التركي بناء على معدلات النمو السريعة جدا اللي حققها من 2003 حتى 2013 في المدة هذيك تاع 10 سنين، وصل تقريبا دركا حتى ل 28%. لو نقارنوه بالييلد تاع الدول السبعه تاع الجي 7 اللي هو المتوسط تاعو في يعني بيناتهم تقريبا 3.5%. وهذا يؤدي انه لا يزال الاقتصاد التركي واقتصاد ناشئ عنده مخاطر عاليه، يخلي المستثمرين يطلبوا اسعار فائده عاليه وييلد كبير على الدين التركي من اجل انهم يضخوا الاموال تاعهم، ويخلي الليرة التركية خاصة مؤخرا ولات كاري تريد. لما يكونوا أسعار الفائدة مثلا حاليا في تركيا هم تقريبا 45%، أسعار الفائدة في اليابان تقريبا دوما 1%، مرات حتى سالبة. هنا التكلفة على الإقراض في اليابان تكون قليلة جدا. المستثمرين واللي عندهم الكريدت تاعهم عالي وعندهم سيولة كبيرة عن طريق البنوك يروحوا للبنوك يجيبوا قروض من اليابان بسعر فائدة منخفض، تكلفة إقراض منخفضة، يرفدوها مباشرة يروحوا يحطوها في الاقتصاد التركي. الاقتصاد التركي يمد لهم تكلفة عوائد على الأموال تاعهم سعر فائدة عالي، اللي في الفترة الأخيرة هذه مثلا نوصل حتى ل 50%. وهذا يخلي المستثمرين هذوك يديوا الفرق في الفائدة مع تحمل مخاطر الاقتصاد التركي والليرة التركية. وهذا اللي خلى بالرغم من أنه الانترناشونال انفسترز اكسبوجر يرتفع في تركيا، ارتفع تقريبا بعد الانتخابات التركية حتى ل 80 مليار دولار. لما نتكلموا على الانترناشونال انفسترز اكسبوجر هنا رانا نتكلموا على تعرض المستثمرين العالميين لتركيا، يعني شحال راهم مستثمرين بسهولة باش ما نصعبوهاش، يعني شحال الأموال اللي راهي تدور في تركيا من طرف مستثمرين الأجانب، واللي وصلت ل 80 مليار دولار مؤخرا، واللي وصلت سابقا ثاني قبل سنة 2017 لهذا الرقم، وبعد ذلك بدأت في الانخفاض كما قلت لكم، لأنه التوقعات في الاقتصاد التركي بدأت تتراجع بعد مرحلة الانكماش اللي مر بها الاقتصاد التركي بعد الانتخابات التركية مباشرة. وبدا اردوغان يبد ملامح انه راح يغير السياسه النقديه تاعو ويتخلى على الشعبويه هذيك اللي ادت انه الاستثمارات هذه توصل حتى الاقل من 17 مليار دولار بعد ما ارتفعت معدلات التضخم حتى ل 80% في سنه 2021 و2022. بدات تزيد الاموال هذه اللي وصلت ل 80 مليار دولار. المعادله هذه يا جماعه ما خلاتش الليره التركيه يطلع بنسبه كبيره. لماذا؟ كما قلت لكم بزاف مستثمرين يخليوا دراهمهم بالعمله فقط تاعهم، خاصه اذا كانت الاستثمارات هذه في قطاعات ماليه، استثمارات في البنوك يدخلوا اموالهم في البنوك وما الى ذلك، اللي يخليهم ماهمش مضطرين انهم يحولوها الى الليره التركيه. الانخفاض الاخير اللي صار مثلا بعد نقدر نقولوا ازمه سياسيه ولا حدث سياسي اللي خلى المستثمرين يشوفوا ليه،
خلى الليرة التركية تنخفض في أقل من 24 ساعة ب 12%. وهنا رانا نتكلموا في مرحلة تاع الاستثمارات هذه تاع الأجانب في تركيا وصلت ل 80 مليار دولار. هذا اللي خلى تركيا دير قرار استعجالي وخطة استعجالية اللي هي شراء الليرة التركية في سوق الفوركس، يعني سوق تبادل العملات الدولي. بطبيعة الحال هنايا دور تركيا في شراء هذه الليرة التركية اللي وصل ل 10 مليار دولار، يعني شراو 10 مليار دولار من الليرة التركية باش يحافظوا قدر الإمكان على الليرة التركية. يعني للدرجة هذه الاقتصاد التركي عرضة للتقلبات وعرضة للأزمات الاقتصادية بمجرد حدث سياسي صغير. لماذا؟ لأنه الاقتصاد التركي يا جماعة حتى اليوم بالرغم من أنه حقق معدلات نمو كبيرة، بالرغم من أنه تركيا عندها مداخل كبيرة من السياحة، بالرغم من أنه كاين إصلاحات ومحاربة للفساد، إلا أنه حتى الآن ما ينتج في تلك النوعية من المنتجات المعقدة اللي يخليه يروح بها للأسواق الدولية ويكون عنده تنافسية كبيرة. هذه من جهة. من جهة ثانية مازال الإنفاق في تركيا ماهوش بالنسبة هذيك العالية، واللي يخلي الطالب الكلي في النهاية في تركيا ماهوش بهذيك الكمية الكبيرة، وفي نفس الوقت على المنتجات اللي عندها أسعار عالية، واللي يخلي الاستثمارات الأجنبية ما تدخلش لقطاعات معينة إلا إذا كانت تستهدف التصدير. نقطة واحدة أخرى ثاني واللي هي الاعتماد على الاستثمارات الأجنبية المباشرة، خاصة الأموال الساخنة كما قلت لكم من قبيل الكاري تريد. وهذو الناس على العموم ما يهمهمش صراحة وين يستثمروا أموالهم بقدر ما أنهم يهمهم الأرباح الساخنة هذيك، على بها نسميوها الأموال الساخنة، كما صارت في مصر سابقا لما بدا الفيدرالي الأمريكي يرفع في الفائدة ولو يشوفوا باللي كاينه ثاني فوائد في سندات الخزينة الأمريكية، ولو فقط العوائد عليها 6-7%، ولكن في نفس الوقت راهي أأمن بكثير. فأنا نتنازل على 15-18-20% في مصر، ندي من الأفضل أن ندي 7%، ولكن مخاطر قليلة. هذا اللي يخلي الاقتصاد التركي عرضة للأموال الساخنة هذه، عرضة للتقلبات. أي أزمة سياسية تخلي العملة التركية اللي دوما استمرت في الانخفاض، وقلت لكم الأسباب، وقلت لكم علاش الاستثمارات الأجنبية المباشرة ما تخليش وما تمدش فرصة للليرة التركية أنها تصعد، لأنه يخليوها على الغالب بالعملة الصعبة. حتى الأتراك نفسهم يفضلوا أنهم يحتفظوا بالأموال تاعهم بالعملة الصعبة. أردوغان حاول يدير واحد الإجراءات على أساس أنك تحط ديبوزيت في البنك تاعك ويمد لك عليه فائدة اللي هي معدلات التضخم فوقها فائدة على الأموال ديالك، وما نفعتش. يعني مثلا تحط نقولوا 5 ملايين، قيمة ال5 ملايين هذيك انخفضت ب2 ملايين، يزيد لك ال2 ملايين هذيك تولي لك 7 ملايين، 7 ملايين هذيك يزيد لك عليها الفائدة اللي موجودة أصلا في الاقتصاد التركي، خاصة بعد سنة 2023 اللي كانت مرتفعة. وهذه صراحة زاد تثبت معدلات كبيرة للتضخم. لماذا؟ لأنه وبكل بساطة هنا راح يزيد الكتلة النقدية في الاقتصاد. يعني انت لما تروح تسحب اموالك راح تسحبها بكمية اكبر، تضخم في الاقتصاد. وهذا الحل من الاول. يعني صراحة الناس الاغلبية متفقين انه في تلك الفترة ما راح يجيب نتيجة، وما راحش تكون نتيجة وراء الاجراء هذا. واتجه مؤخرا واش يقولوا الناس، واش قايمة عليه المنظومة الاقتصادية، وقرر أنه ينقذ ما يمكن إنقاذه من الاقتصاد التركي بعد ما عرضوا المخاطر كبيرة بسبب صراحة نشوفها شعبوية سياسية أكثر منها لأنها حسابات سياسية. أردوغان يقوم بمحاربة الربا وهذيك الأخبار اللي انتشرت خاصة في الحملة الانتخابية تاعو، اللي تمد له فرصة أكبر من الفئة المحافظة أكثر في تركيا اللي تنتخب عليه. واليوم أردوغان هو أكثر رئيس يعني تقريبا في العالم بمنطق الفائدة ربا بطبيعة الحال. من راح ندخل في التفصيل هذا، أردوغان هو أكثر رئيس اليوم في العالم يستعمل ولا يصدر في قرارات عن طريق البنك المركزي تاع ربا اللي هي 50%، اللي هي سعر فائدة 50%. نزيد نفتح قوس هنا، مانيش راح ندخل فيها الربا سعر الفائدة تاع البنوك المركزية أو لا، وعلاقتها بالتضخم، القيمة الحقيقية والإسمية للنقود. أنا فقط نتكلم بمنطق أنه كان يحاربها لما رفض أنه يرفع سعر الفائدة اللي كان مرتفع أصلا 14%. 14% رانا نتكلموا على أحد أكبر معدلات الفائدة، ولا تقريبا الأكبر في الجي 7 بطبيعة الحال، وحتى هي الأكبر تقريبا في الجي 20 بعد الأرجنتين 14%. يعني
في النهاية حتى في فترة محاربته لما يسمى سعر الفائدة، لما يسمى الربا، هو في الحقيقة كان عنده أكبر معدلات الفائدة. نتمنى أني قدرت نبسط قدر الإمكان، ما تطرقش للأرقام بدقة لأنه تحتاج أني نحضرها قدامي ونحطها قدامي ونذكرها ونرددها بالدقة هذيك، ولكن راح نخليها لكم في الوصف وتدخلوا وراح تلقاو تطابق كلي واش قدمت من هنا كتحليل على الارقام هذيك والارقام اللي رايحين تلاحظوها ولا اللي رايحين تطلعوا عليها. واكيد راح يكونوا اسئله راح نحاولوا نجاوبوا. كاين حتى ناس راح يتبعني مختصين راهم يجاوبوا تاني على التعليقات ويعطيهم الصحه. احنا الهدف تاعنا في النهايه اننا نحاولوا ننشروا واحد المحتوى الاقتصادي هكذا اللي ربما غائب شويه علينا كجزائريين، اللي راح يساهم في النهايه راح يفيد، والا ما فاتش اكيد بطبيعه الحال ما يضرش. وحبيت ثاني نشكركم على التفاعل تاعكم مع الفيديوهات السابقه، وصراحه باش نكون معاكم صريح التفاعل تاعكم مع الفيديوهات هذيك والمشاركات تاعها هو اكثر حافز ليا اني يخليني نتشجع ونقوم بالخطوه هذه انني نجتهد وندير فيديوهات، خاصه اللي يكون يعني التحضير ليها ياخذ وقت شويه طويل، لانه كي تكون ما كاش تفاعل وما كاش مشاهدات فالفائده من وراء نشر الفيديوهات هذه في النهايه يصبح شبه معدوم، وهنايا يولي الحافز ايضا شبه معدوم. يعطيكم الصحه وصحه صحاكم وصحه فطوركم.